فاكرين الجمله الشهيره بتاعت عبد الله السعيد لما جه الزمالك؟ قال لك انا جاي الزمالك حبا في النادي وجماهيره والفلوس مش فارقه معاه. اه والله كانت الفلوس مش فارقه معاه فعلا، بس الظاهر ان الفلوس دلوقتي بقت بتفرق شويه، لان الزمالك في الوقت اللي محتاج فيه عبد الله السعيد جدا وفي وقت الفريق محتاج فيه لكل لاعب عنده خبره، بنسمع ان عبد الله موقفه مرتبط بمستحقاته ومش راجع للتدريبات قبل ما موضوع فلوسه يتحل. وهنا يا جماعه بقى انا لازم اقول حاجه مهمه، عبد الله من حقه ياخد فلوسه كامله، بس يا عبد الله احنا مش بنحاسبك على انك عايز فلوسك، احنا بنفكرك بس بالجمله اللي اتقالت وقت انتقالك، انا مش جاي عشان الفلوس. طيب يا كابتن احنا دلوقتي فين؟ خصوصا اننا بنتكلم عن لاعب وقت انتقاله للزمالك كان عنده 39 سنه ودلوقتي قرب من 42 سنه. يعني يا عبد الله انت مش لاعب صغير لسه بيبدا مشواره، انت لاعب كبير عندك خبره سنين طويله، ولما تلعب في نادي بحجم الزمالك المفروض تكون عارف ان النادي في اوقات بيحتاج من لعيبته الكبار اكتر من مجرد اداء جوه الملعب. يعني مش منطقي ان الزمالك يبقى في ازمه والفريق محتاجك وانت تقول مستحقات الاول وبعدها نشوف التدريبات. يا راجل ده انت المفروض تقول هاتوا الكوره وانا العب والفلوس تتحل بينا. وطبعا قبل ما حد يطلع يقول يا تهامي هو مش من حقه فلوسه، ايوه يا جماعه من حقه، خد فلوسك كامله ما حدش له عندك حاجه، لكن في نفس الوقت ما تطلبش من جمهور الزمالك ينسى الكلام اللي اتقال وقت انتقالك، لان الجمهور لما سمع الفلوس مش فارقه معاه افتكر ان الراجل ده جاي يعمل حاجه مختلفه. دلوقتي بقى السؤال، لو الزمالك في اشد وقت محتاجك فيه هل المفروض لاعب بخبرتك وسنك يكون اول واحد يحتوي الازمه، ولا طالما ليك مستحقات بقى يبقى مفيش فلوس ومفيش تدريب؟ وهنا بقى المشكله الاكبر مش في عبد الله لوحده، المشكله في الاداره، لان لو النادي وصل لمرحله انه محتاج لاعب 42 سنه لدرجه انه مش قادر ياخد موقف واضح معاه، يبقى احنا عندنا مشكله اكبر من موضوع مستحقات عبد الله. انت كاداره المفروض يكون عندك فريق كامل بدائل، خطه ونظام، مش كل ما لاعب يقول انا مش هلعب تقول طب حاضر يا كابتن نشوف لك الحل، لان كده اللاعب بقى عارف ان النادي محتاجه والنادي عارف انه محتاج اللاعب، والنتيجه كل واحد بيشد التاني من دراعه. وعشان اكون واضح انا مع عبد الله في حقه في مستحقاته، لكن انا ضد ان الزمالك يتحول لنادي كل ما يحتاج لاعب يبقى مضطر يرضيه باي شكل. وليه رايكم بصراحه، عبد الله من حقه يتمسك بفلوسه، ولا لاعب كبير في سنه وخبرته المفروض يقدر ظروف النادي ويكون هو اللي يحتوي الموقف؟ تشتغل لايك وفولو على الرايق. سلام.